حياك الله أخ محمد، أرحب فيك في محافظة حقل في هذا المكان الجميل. طبعا هذه المنطقة تسمى قديما بير الماشي، مركز تابع لمحافظة حقل. طبعا حاليا صارت تابعة لنيوم. طبعا وجدت وزارة السياحة واهتمت في المكان، وزي ما انت شايف طبعا عندنا باخرة جورج يوس. هذه الباخرة لها قصة عجيبة. طبعا الباخرة جنحت بسبب عطل فني عام 1978 ميلادي. طبعا الباخرة صناعة انجلترا عام 1957 ميلادي. طبعا جت الباخرة هذه على عابرة تقريبا إلى ميناء العقبة، وأمام هذا الشاطئ صار فيها عطل. طبعا تعرضت إلى حريق في المحركات، حاول البحارة أن يطفوها ما قدروا. طبعا كانت حمولتها طحين طبعا، وجنحت في هذا المكان. طبعا ما قدروا يصلحوها، فانعرضت للبيع، فاشتراها أحد رجال الأعمال بمحافظة حقل، السنوسي. موجود الرجل حي يرزق، الله يطول عمره، وهو أخبر مني وتكلم عن القصة هذه. طبعا اشتراها وظلت باسمه. طبعا أنا لي قصص فيها الباخرة هذه. أنا تعلمت السباحة وكنا نجي نقفز من، طبعا قبل تجي الخدمات كان الطريق صحراوي، والصراحة كانت الباخرة ما هي بالشكل هذا، كانت واضحة شوي معالمها. مع الزمن عامل الرطوبة أثر عليها وأكل الحديد، فكنا نقفز نسبح فيها، وكان فيها أسماك وفيها شعاب مرجانية. يعني صراحة بالنسبة للغواصين يعني يستمتعوا فيها، اللي يبغى يجي وهذا يستمتع في المكان هذا. وزي ما انت شايف طبيعة حلوة طبعا. هذه الجبال وماء وبحر وجبال، زي ما انت شايف طبيعة حلوة جدا. طبعا في الأجواء هذه يكثر السياحة وتجي الناس هنا يعني يتفرجوا على المنطقة، واحنا نهيب بالأخوان اللي يجوا المنطقة هنا يحافظوا على النظافة. أهم شيء نظافة المكان، يعني تترك مكانك نظيف، شيء حضاري وشيء يعني ما يخرب المكان. طبعا عندك الناحية الجبال الخلفية هذه جبال الطور المصرية. طبعا هنا من الناحية الثانية ميناء نويبع المصري زي ما انت شايف. طبعا هذه الأرض تعتبر الأرض المقدسة، أو فيها أحداث تاريخية. يعني سيدنا موسى عليه السلام عبر من هذا الجبال لما زوجته جاها المخاض وخاطب الله في نفس المنطقة، يعني يطلق عليها أرض الرسالات. فحبيت يعني الحمد لله. وهذا على فكرة عندنا المكان هذا الجو في حقل ما في رطوبة، يعني المكان هذا على ما هو بحر ما في رطوبة، دائما أجواءه ممتازة. حياك الله يا أستاذ محمد، وأشكرك على إتاحتك لي الفرصة إني أظهر في قناتك وجهات بحرية طالعين بحر. عموما عندنا أكلة شعبية احنا متخصصين فيها، وهذه نعتبر احنا يعني متميزين فيها، وهي من الفكرة من عندنا أصلا. وتفضل معنا إن شاء الله الحين نصلحها وتشوفها، وإن شاء الله تروق لك ولمتابعينك. بيض الله وجهك ويعطيك العافية، وإن شاء الله راح نجرب الأكلة هذه ونشوف كيف تعدونها. نعم. أنت قلت لي أسرار. أي هذه أسرار طبعا. أسرار نشوف الأسرار هذه. أول مرة أحد يتكلم عنها، صحيح؟ أي نعم، أي والله. أول مرة تطلع في قناة وتتوثق. أيوه، يعني من حسن حظنا إن احنا أنت صاحب السبق. وجهات بحرية في رحلة طالعين بحر. وثقنا حاجة مميزة تاريخية متميزة فيها حقل. نعم. أيوه، هذه أكلة خاصة يعني شعبية هي أصلا. وزي ما قالوا احنا أهل البحر عندهم يعني فسهلة، سواتها سهلة ولذيذة. طيب لها قصة مثلا؟ والله لها قصص، ما هي قصة. طيب نخليها في الحلقة الجاية. أيوه. تمام. وانت طيب. يلا يعطيك العافية. نشوفكم في الحلقة الجاية. يلا.